السلام عليكم زبناء أزاهوم. اليوم عندي لكم واحد الخبر اللي انا متاكدة غادي تفرحكم كاملين بدون استثناء. الناس اللي كانت كتسول على التوصيل، ناس ديال كازا وناس اللي في المدن المجاورة وناس ديال المغرب كامل، هنيئا لكم بل وهنيئا لنا جميعا بخدمة التوصيل لجميع المدن المغربية من طنجه حتى الكبيرة. مرحبا والف مرحبا بكم باش تستافدوا باحسن ما كاين في المنتجات المنزلية باثمنه اللي غادي تاخذوها بالثمن ديال الجملة، en plus غادي توصلكم حتى لباب داركم. مرحبا بكم. انا غادي نخلي لكم numéro التليفون، تواصلوا معنا عبر الواتساب باش confirmer و les commandes ديالكم. ومرحبا والف مرحبا بكم، لهلا يحشمنا وأزاهوم راه ديما معكم وفي الخدمة ديالكم. شوفوا.